تخليك هاي الكاميرا تصور POV بدون ما تلمس الكاميرا وبدون ما يشتت انتباهك من السوق. احلى شيء موجود بهاي الكاميرا انه ما يحتاج تلمسها، وحجمها صغير بحيث تقدر تخليها باي مكان انت تريده. هذا الصوت اللي قاعد تسمعوه هسه حاليا من الكاميرا نفسها. والجو حاليا 2 تحت الصفر، يعني باردة.